يا صباح الخير، نهاركم طيب سعيد. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا بخير والحمد لله. قبل ما نبداو الفيديو تاع اليوم، اللي جايزه من طريق ولا اول مره تشوف قناتي، قولك حبيبتي ادخلي للقناه واشتركي وفعلي زر الجرس باه يوصلك كل جديد. مشتركاتي القدام نقول لكم شكرا على دعمكم، شكرا على تشجيعكم. اما مشتركاتي جدد نقول لكم مرحبا بكم داركم، شرفتوني بانضمامكم الى قناتي، ونأكد لكم بلي راح تستفادوا من فيديوهاتي ولو بالقليل. في الفيديو تاع اليوم راح نشارك معكم 3 وصفات ولا اروع، اقتصاديين صحيين واكيد ساهلين ويودونا في وقت قياسي. اول وصفه كما راكم تشوفوا دي طرونج تاع باتيسري بدون بيض بدون حليب، صدقوني ولا اروع. كما راكم تشوفوا اقتصاديين، طريقه التحضير تاعهم ولا اسهل، وثاني بزاف بنان. هنايا في ريسيبيون واش حطيت كاس تاع ماء كما شفتوني، مع كاس تاع سكر عادي، مع رشه تاع ملح. هنا الكاس انا استعملت هذا الكاس اللي يساوي حوالي نصف كاس يكون كبير. فوالا ضفت له هنايا حوالي 3 ملاعق كبار تاع زيت. هنايا انا حنستعمل المول تاع 30 على 20. اذا اكيد كبرتوا المول تاعكم تكبروا في الكميه ولا تضاعفوها. بعدها ضفت 2 ملاعق يكونوا كبار تاع اكل، يكونوا بومبي تاع كاكاو. اكيد نخيروا الكاكاو اللي يكون فيه لوغو تاع الشوكولا، الكاكاو البني باه يمدنا لوغو هذاك تاع الشوكولا. بعدها هنايا راح نضيف ملعقه تاع خل، اكيد يكون بدون نكهه مش اللي يكون فيه النكهه، باه ما يمدناش لوغو هذاك اكيد. بعدها هنايا راح نضيف الفارينه. هنا الفارينه انا ضفت الكيله الكامله، هي كاس ونص، بنفس الكيله اللي كينا بها اكيد السكر والماء. بعد ما ضفت الكاس الاول ضفت حوالي ساشي غير ربع تاع خميره الحلويات. فوالا خلطت الكميه مليح حتى دخلت هذيك الفارينه كامل في الخليط. بعدها ضفت نصف كاس تاع فارينه، قلت لكم بنفس الكيله. هنا في الوصفه هذه ما نحتاجوا لا باتور لا والو، على خاطر ما عندناش البيض اللي رايحين نضربوه. فوالا هاي اللي كنا تحصلوا على الخليط هذا. راح يكون هكذا، ما هو ثقيل ما هو خفيف. بعدا راح نجيبوا اكيد ان بلاطو، راح ندهنوه. انا هنا دهنته بالزيت، ممكن تدهنوه بالزيت كما ممكن تدهنوه بالزبده. قلت لكم انا هنا القياس تاعو 20 على 30. فرغت الكميه تاع الخليط تاعي كما راكم تشوفوا. هنايا راح نخبطوا شويه المول تاعنا ولا البلاطو تاعنا، اكيد باه نخرجوا هذوك الفقاعات تاع الهواء باه يجينا اكيد ليس، واكيد كي نحطوه يطيب ما يخرجناش هذوك لي بيول من الفوق. هنايا حنحطوه على فور، اكيد نكون سخنته من قبل. راح نحطوه من التحت حتى نشوفوا الحواف تاعو اكيد نشفوا. بعدها راح نشعلوا شويه من الفوق حتى ياخذ تحميره خفيفه، على خاطر كاكاو ما يبانش فيه، جوست باه يمدنا هذيك لاكوش لي من الفوق. هنايا راح نديروا لا غاناج تاعنا. هنا لا غاناج تاني بدون كريم فريش وبدون حليب. كما راكم تشوفوا عندي هنا كميه تاع شوكولا، انا هنا استعملت شوكولا نوار حوالي 150 غرام. فوالا بعد ما ذابت لي كما راكم تشوفوا، هنا راح نجيبوا ما يكون يغلي، لازم يكون ما يغلي باه ما يفسدناش الشوكولا تاعنا. راح نبدا نضيف بالملعقه كما راكم تشوفوا. بعد ما تضيفوا الملعقه الاولى راح تبان لكم الشوكولا تاعكم كانها فسدت، ولكن هي ما فسدت ما والو. راح تلقاوها شغل جمدت، لا تيكستور تاعها تتبدل، لا كولير تاعها تتبدل. بعدها راح تقعدوا تضيفوا بالملعقه حوالي هنايا واحد 5 ملاعق الى 6 ملاعق في الكميه هذه. وخلطوا مليح، حاولوا تضربوا مليح الشوكولا تاعكم حتى ترجع للقوام اللي راكم تشوفوا فيه. راح تولي تبريي، راح يولي القوام تاعها بزاف ليس، ولكن استعملوا قلت لكم الماء يكون يغلي. اذا استعملتوا الماء بارد راح يفسد لكم الشوكولا تاعكم وما تحصلوش على النتيجه اللي راكم تشوفوا فيها. هنايا ضفت حوالي ملعقه صغيره تاع زبده، اكيد باه تمدلنا بنا. قلت لكم انا هنا استعملت شوكولا نوار، ممكن تستعملوا شوكولا بالحليب ثاني حتمد لكم نفس النتيجه. خليت الشوكولا تاعي اكيد تبرد باه نقدروا نستعملوها، مش حنخليوها تبرد خاص، ولكن اكيد تكون دافيه. هنايا ثانيه حمد لكم سيرو، ولا تقدروا تشربوا به لي كيك تاعكم اسهل مما يكون. كما ولفتكم دائما نجيب لكم الحاجه السهله واكيد الحاجه اللي تكون بنينه. فوالا هاي ليك هنايا واش راح نستعملوا. عندي ملعقه كبيره تاع عسل عادي، اي عسل تحبوه. راح نضيف له حوالي نصف كاس تاع ماء، ممكن نضيفوا له نصف كاس تاع ماء، كيما ممكن نضيفوا له ثاني ماء زهر ثاني يمد بنا بزاف هايله. راح نخلطوه حتى نشوفوا هذاك العسل تاعكم كامل تحل في الماء تاعكم. ممكن تسخنوه اذا حبيتوا، وممكن تستعملوه. انا صراحه استعملته هكذا، الماء كان شويه دافي خليته اكيد شويه يبرد. هنا بعد ما طابت لي لو كيك تاعي كما راكم تشوفوا وهو سخون هكذاك، راح نشربه بكامل الكميه. هنايا نص كاس قلت لكم تاع ماء مع ملعقه كبيره تاع عسل. خليت الكيك تاعي يبرد بجيه، وهنايا راح نجيو لا شانتيي ثاني ما حناش راح نستعملوا لها الحليب. عندي هنا نص كاس تاع شانتيي مع نص كاس تاع ماء يكون بارد، لازم يكون بارد باه تطلع لكم. فوالا هاي ديك هنا بعد ما طلعت لي انا لا شانتيي، طلعوها حاولوا تطلعوها مليح.
واكيد بعد ما برد لي لو كيك تاعنا على خاطر كنحطوه عليها وهي سخون اكيد راح ذوب لنا هذيك لا شونتيي. فوالا راح نسويوها بالطريقه هذه على كامل السطح تاعنا. هنايا هذه لي طرونش تاع باتيسيري ممكن تعتمدوها لاصحاب المشاريع اللي تحب دير مشاريع. ممكن هكذا ديريهم مثلا المقاهي بزاف هايلين كيما شفتوهم اقتصاديين، ما فيهم ني بيض ني حليب، ويصدقوني يجيو بزاف بنان، ما عندهمش فرق على اللي فيهم البيض والحليب. جربوهم ورجعوا لي بالخبر. كما راكم تشوفوا هنا راني مسويه نفس السطح كامل هنايا. بعدها راح نجيبوا الشوكولا تاعنا، قلت لكم اكيد تكون بارده ما تكونش سخونه. اذا كانت سخونه رايحه تذوب لكم هذيك لا شونتيلي من تحت ويتخلط لكم المزج مع بعضها وتعطيكم شكل ماهوش مليح. فوالا راني نمشي في الشوكولا تاعي هنايا كامل على السطح. فوالا هاي ليك هنا لازم يتغطى هذيك لا شونتيي تاعنا كامل. بعدها هنايا للتزيين، تزيين اختياري، تزينوا باي شيء عندكم كما دائما نقول لكم الجود بالموجود. ممكن شوكولا فيرميسيل، ممكن نواد كوكو، ممكن حتى تكون قعدت لكم هكذا شويه لا شونتيي ديروا هكذا دي غوزاس من الفوق. انا هنايا حاولت اني نديكوريها هكذا بالناكخي. انا عندي هنا ناكخي بودر، اذا كان عندكم الناكخي اللي يجي هذاك جيل ولا يجي ليكيد من الافضل، يمد ثاني بزاف بها ولا ديكور مليح اللي طرونش تاعكم. هنايا رجعتها للفريجيدار حتى نتحكم هذيك الشوكولا اللي من الفوق. الشوكولا اللي من الفوق ماهيش رايحه تجمد لكم ولا تولي لكم يابسه، راح تجيكم كيما لا غاناش. صراحه بزاف هايله طريقه كما شفتوها سهله بدون كريم فريش وبدون حليب. تمد لكم قلت لكم براسك نفس النتيجه كما راكم تشوفوا فيها. الشوكولا تاعنا راهي تبريي والبنه تاعها بزاف بنينه. فوالا هاي ليك هنا قسمتهم انا هكذا كما راكم تشوفوا لدي طرونش. قلت لكم هنا ممكن انكم قعدتكم شويه لا شونتي، ممكن بعد ما تقسموا لي طرونش تاعكم كما راكم تشوفوا ديروا هكذا دي غوزاس من الفوق ولا اختياري، ممكن مكسرات اي حاجه تحبوها ديكوريو بها. فوالا هاي ليك هنا النتيجه ولا اروع، صدقوني كي البنه. انا قلت لكم اول مره نجربها كما راكم تعرفوا راهي دايره ضجه في المواقع التواصل الاجتماعي. صراحه حبيت اني نجربها ونفيدكم بها اكيد اذا نجحت. صراحه صدمتني النتيجه تاعها. قلت لكم ما تفرقش على اللي فيها البيض واللي فيها الحليب. نروحوا لحاجه واحده اخرى. هنا حبيت نمد لكم واحد الوصفه صراحه بزاف سيرتو لوليداتنا اللي كما ذكر هو وقت الزدره ولا وقت لا غريب، بزاف هايله للاستعلاء تاع الوليدات، خاصه الوليدات اللي ما نحبوش نمد لهم اكيد الادويه ولا لي برودوي شيميك. هنايا راح نجيبوا اللفت هذا اللي يجي نص هكذا موف ونص بيض، ومن الاحسن اذا لقيتوا الاصفر اللي يجي اللفت هذاك الاصفر ثاني بزاف هايل. كما راكم تشوفوا هنا حاولت اني نحي هذاك جوست هذاك الجزء العلوي. راح نخوي الحبه ولكن ما تخويوهاش خاص حتى تقعد القشره. جوست حاولوا انكم ديروا هكذا حفره ولا بلاصه لداخل. هاي ليك هنايا هذا الجزء السفلي من الاحسن انكم ما تنحيوش باش ما يخرجناش هذاك لو جو تاع اللفت تاعنا. حطيتها هكذا في اون ريسيبيون ولا ليسونسيال، حطوها في بلاصه تكون هكذا تجي واقفه. ضفت لها هنايا ملعقه تاع سكر باه نخرجوا لو جو هذاك. راح نسكر عليها هكذا ونخليها حوالي ساعتين ثلاثه، ممكن حتى ديروها الليل كامل حتى الصباح. هذه الامانه هذه انا درتها بليله من قبل. فوالا هاي اللي كنا يخرج الجو هذا كامل اللي في اللفته تاعنا ولا في الحبه تاع اللفت تاعنا. بزاف هاي قلت لكم للسعله سورتو تاع الوليدات. ديروا لهم هكذا او تشربوا لهم حوالي 3 مرات الى 4 في النهار، راح يخف لهم بزاف من السعله تاعهم. راح يخرج لكم كيما شغل كيما سيرو يكون ثقيل. ومن الاحسن انكم تستعملوا حبه تاع اللفت تكون شويه كبيره باش تحصلوا على كميه اكيد كبيره. هذه طريقة طبيعية أكيد وأكيد يستعملوها جدادنا، حبيت صراحة نفيدكم بها. هنايا حنروحوا لحاجة واحدة أخرى. أنا هنا راح ندير غدايا حبيت نشاركو معكم. كما شفتوني هنا عندي 2 حبيبات تاع فلفل مع 2 حبيبات تاع طماطم مع حبيبه تاع بيذنجال. حبيت نديرها هكذا كيما الحميص ولكن تجي شويه لوغو تاعو مختلف. هنا ثاني درت جو تاع زروديه كما راكم تشوفوا، شاركته معكم شحال من مره. اللي ما شافتش الفيديو تدخل القناه راح تلقى الوصفه بكامل تفاصيلها. كما قلت لكم انا في الشتاء ما نستغناش عليه، بزاف بنين، ممكن حتى ديروه للفطور تاع وليداتكم. هنايا لاصوص اللي نديرها انا الحميص ولا الفلفل كي نشويه نحطوه هكذا في دي ساشي وسكروا عليه مليح حتى تشوفوه كما نقولوا هذاك البخار كامل خرج. راح يسهل عليكم بزاف العمليه انكم تقشروه بلا تعب بلا والو، راح يطير وحده. هنايا ثاني البيضنجال كيف كيف. البيضنجال صراحه ساهل التقشير تاعو. هنا جوست يدي وقت اكثر من الفلفل كي تجيو تشويوه باه يطيب اكيد من الداخل كامل. الطماطم اكيد تجي سهله. هنا عندي 2 حبيبات مع نص حبيبه صراحه قعدت لي في الفريجيدار،
فحبيت ثاني نكملها معاهم. هنايا راح الحميص تاعي مانيش راح نقطعه الى قطع، راح نجوزو في الميني اشوار. هنا طريقه جد سهله وصراحه تنحي لكم الوقت بانكم تقعدوا وتقصوه. هنا ليه جوست ما تقطعوه عشوائي هو والطماطم وتحطوه في الميني اشوار، جوست ما كما نقولوا حنا ترحيوه هكذا ضربه ولا زوج. اكيد ما نرجعوش بيوري. هنايا البيضنجان اكيد ما نحطوش نرحيه على خاطر هو يطيب هكذا ساهل للتقطاع. كون تحطوه راح يولي لكم بيوري خلاص. فوالا هاي ليك هنا حطيت الفلفل تاعي مع الطماطم. قلت لكم هكذا تجوزوا له ضربه ولا زوج راح يترحى لكم بكل سهوله، وصراحه يجي بزاف هايل الخير من اللي نقصوه. هنا بعد ما قصيت الحبيبه تاعي تاع بيضنجان كما راكم تشوفوا ضفت لها الطماطم والفلفل اكيد اللي رحيناهم مع بعضنا. راح هنا نضيف لها ثاني حبيبه تاع ولا فص تاع ثوم اكيد يكون شويتو. كما تعرفوا الثوم بزاف يجي بنين كي يتشوى. خلطت هنا المكونات كامل مع بعضها. هنا مازلت ما ضفتش الحبيبه تاع الثوم. هنا ممكن تستعملوها كمقبله، كما ممكن تستعملوها كوم سالاد ثاني بزاف هايله، وخاصه لاصحاب الرجيم. كما تعرفوا الحاجه اللي تجي مشويه بزاف صحيه. هذيك هنا ضفت الفص تاعي تاع الثوم وخلطت المكونات كامل مع بعضها. راح نضيف لها رشه تاع فلفل اسود وراح نضيف لها اكيد الملح. هاوليك هنا الملح هنا ما تكثروش اكيد على حساب الكميه وثانيا على حساب الذوق. كما دائما نقول لكم الخضره ما تحبش الملح بزاف. فوالا هاي اللي كنا خلطتهم كامل مع بعضها. وممكن لا سالاد هذه ممكن تحتفظوا فيها في الثلاجه، ممكن تقعد لكم حتى لمده اسبوع تجبدوها هكذا تلقاوها اكيد كاضافات. قلت لكم تستعملوها كمقبله ولا ممكن تستعملوها كسلطه. هنايا زينتها بالزيتون كما راكم تشوفوا. الزيتون اللي رقدته معاكم اللي مازالت ما شافتش الطريقه تدخل القناه راح تلقى الطريقه بكامل تفاصيلها. وزينتو هكذا بحبيبه تاع بيض مع اكيد شويه تاع زيت الزيتون. صراحه بنه ولا اروع. انا هنا قدمتها كسلطه صراحه مع الغداء تاعي. هنا هذه ممكن ديروها كتحضيرات مسبقه، ديروا كميه هكذا تحطوها في اون بورطمونجي تحطوها في الفريجيدير تاعكم. اكيد قلت لكم ممكن تستعملوها كمقبله كما ممكن تستعملوها كسلطه بزاف بنينه خفيفه وقلت لكم بزاف صحيه. كما راكم تشوفوا اي حاجه فيها راهي صحيه. ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. اكيد اذا جربتوها وعجبتكم ما تنساوش تخليوا لي اكيد في التعليقات وتشاركوني تطبيقاتكم على الانستغرام. هنا حبيباتي نقول لكم الفيديو تاعنا وصل لنهايته. ان شاء الله يكون الفيديو تاع اليوم نال اعجابكم والوصفات نالوا رضاكم. اذا عجبكم الفيديو تاع اليوم اكيد ما تبخلوش عليا بجام وتعليق حلو. الله يحل ايامكم. علقوا لي ولو بنقطه صدقوني تفرحني وتشجعني. واكيد بارطاجيو الفيديو تاعي لو ماكسيموم مع حباباتكم مع صحاباتكم باه تعم الفائده. وهنايا ما بقى لي غير نقول لكم سلام حبيباتي، سلام.